السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم فيديو جديد على القناة. دازت مده طويلة ما حطيتش لكم حتى فيديو نظرا لظروف صحيه. ان شاء الله دابا غادي نوفيكم بالجديد في كل ما هو يعني فين ما كاين الاقتصاد البنات، في الهميزات، العروض. المهم ان شاء الله باذن الله غادي نجيب لكم الجديد على القناة، بقاو معايا. فيديو ديال اليوم كان في اتقداو، يعني العروض ديال اليوم رائعة البنات، زوينة زوينة بزاف، surtout في المواعن. يعني المواعن الصراحة فيهم اثمنه يا سلام، كاين تخفيضات زوينة. ايوا وهذا ما كان البنات. المهم قسمت البنات الفيديو على جوج، غادي نحط لكم ديال المواعن ونهار اخر نحط لكم ديال المواد التغذية. غادي نبداو البنات. اول حاجة يعني بديت لكم بالمواعن هما الاولين. المهم هاد البواطات البنات كاين احجام كثيرة، كل وحده وثمنها، بحال هادو 7.90، زويونين الصراحة في الشكل ديالهم وعمليين كيف ما تتشوفوا، وفيهم كيف ما قلت لكم الاحجام، فيهم الكبار بزاف تاني، الكبار شوية بحال هادو 11.50، كاين 12.50، كاين 7 ديال الدراهم، كاين المهم باش ما كيتزادوا شوية تزاد الثمن. صراحة الشكل ديالهم زويون، وكذلك بزاف ديال الاشكال ديال والاحجام ديال les boîtes بحال هكذا، اللي صراحة ال qualité ديالهم يا سلام، يعني قاسحين، ويعني داك البلاستيك المزيان ديال la marque اطلس، وكاينه لاماكوم، يعني ماركات زوينين وال qualité ديالهم زوينة، وحتى الاثمنه كيف ما شفتوا انتم 12.90، وكاينين في اشكال مختلفة، مستطيل، مربع، دائري. هانتوما كيف ما تتشوفوا هذه حتى هي، ولكن ال qualité ديالهم كنأكد البنات زوينة، يعني بلاستيك المزيان واحجام مختلفة، وكذلك الاثمنه راه كتختلف من حجم الى اخر البنات. هذا فيما يخص يعني العلب البلاستيكية، كاينين بزاف صراحة، صورت غير القياس يعني ما صورتش كل شيء. هانتوما شوفوا يعني كاين الكبير الصغير، هادو بحال هادو 7 دراهم فاصلة 90، زوينين البنات، يعني عمليين بالنسبة للثلاجه، وكيف ما قلت لكم qualité زوينة. هانتوما كاينه ديال 9 دراهم، كاينه 7 دراهم. هنا البنات هادو ديال هاد الزليفات ديال الزاج كاين 22 درهم، كاينه 25 درهم، وكاينه الكبيرة البنات 72 درهم فاصلة 90. عرفتي هاد البنات راه كبيرة بزاف. هنا البنات هادو ديال هاد الحكيكات ديال دانون، الياغورت اللي كنصايبو، كذلك نصايبو فيهم بحال هكذا تحليات ولا، المهم زوينين بالغطيه ديالهم، والصراحة تيجي فيهم دانون بزاف، اللي يعني النساء اللي كيصايبوا دانون في الدار لوليداتهم بحال هكذا كيجي غزال، كتصايبوه فيهم، كتوضعوهم في الكوكوت مع الماء السخون، ويعني تيبقى مسدودين، يعني ما كيقيسهم حتى شي حاجة، توضعوهم في الثلاجة مغطيين. هانتوما 13 درهم فاصلة 90. صراحة شحال هادي وانا كنقلب عليهم، الثمن ديالهم كيف ما شفتوا راه زوين. كاين تاني هادو في حجم كبير 13.90، فيهم جوج كبارين. المهم كاينين سميتو ديال هادشي ديال الزاج، فيه بزاف ديال الاشكال، بحال ديال ال papier، بحال ديال السكر، يعني داك اللي كينوضعوا فيها السكر المقصص، داك المربعات 12.90. هانتوما كيف ما شفتوا ديك ال bonbonnière حتى هي دايرة 12.90. كاينين البنات هاد الطبيصلات هادو زويونين في الشكل، عجبوني 9.90، النظر ديالهم زوين، الشكل ديالهم غزال صراحة، فيهم اللوينات، فيهم الفضي، الذهبي، ال rose، الكحيل. المهم هادي البنات ديال التوابل اللي كتعرفوا اللي كدير 100 درهم، دايرة 69.90، زوينة. وهادي البنات كيف ما قلت لكم ديال السكر حتى هي 8.90، qualité تاعها زوينة، يعني الزاج ديالها صحيح وغليظ. هنا البنات كاينين هاد الزليفات 44.90، 6 كيف ما شفتوا الشكل ديالهم. وهنا بالنسبة للكيسان البنات غزالين صراحة، عروض زوينة، 50 درهم 6 ديال الكويسات ديال العصير ولا ديال المناضه، صراحة غزالين، حتى الاثمنه ديالهم مناسبة. شوفوا هاد الشكل تا هو زوين البنات. المهم 50 درهم 6 ديال الكيسان. المهم كاين تاني هاد الشكل هذا تا هو فيه 6، هذا داير 12.90. شفتوا البنات؟ هذا غزال البنات ديال العصير تا هو المناضه 12.90 فن. وهادو البنات 24.90، هادو ديال الماء كيف ما شفتوا. وكاين تاني هاد الشكل الاخر حتى هو 31 درهم. المهم هادو البنات كلهم راه 50 درهم، هاد الشكيلات هادو 50 درهم. فيهم صراحة كيف ما قلت لكم شكيلات زوينين، وحتى الثمن ديالهم البنات راه زوين، يعني راه كبارين ماشي واخا تيبانوا لكم هنا ماشي يعني. وهادو بزاف البنات عجبوني اللي قلت لكم 12.90، راه غلاض الزاج ديالهم غليظ يعني صحاحين، والثمن راه مناسب. 6 الكويسات راه فنين بهداك الديكور ديال التلاح، يا سلام عجبوني الصراحة. المهم هادو اللي قلت لكم 31.90. هاد les ramequins ولا هاد الزليفات الصغار ديال الفران 5 درهم فاصلة 90 الواحد. هادو اللي شفتو ديال البديع ديال الفران كيدخلوا للفران 5 درهم فاصلة 90. عندنا البنات هادو ديال pastichou البنات 9 درهم فاصلة 90. هاد الكبيبرين 9 درهم فاصلة 90، كاينين احجام مختلفة فيهم، يعني ماشي قياس واحد، كل واحد والثمن ديالو. هادو اللي وريتكم كبارين 9 درهم فاصلة 90. وكاينين هادو تاني صغيورين شوية، تاني صغيورين 6 درهم فاصلة 50. وكاين ما صغر منهم تاني البنات كاع صغار تاني، هانتوما هادو 4 دراهم فاصلة 90، ها هما الفوق. وكاين واحد القياس اخر تاني غير ما صورتوش البنات. المهم هنا تاني هاد الكويسات هادو 30 درهم 29.90. هاد الكويسات هادو ديال العصير حتى هما 6 30 درهم كيف ما شفتوا، حتى هما زويونين. كاين البنات هاد القويميلات عجبوني الصراحة، وطاحت ليا الغطايه الصراحة ما وقع ليها تقول، عرفتوا الغطايه البنات ديال الزاج كيف ما شفتوا طاحت ليا، ولكن والله ما وقعت ليها شي حاجة، صحاحين 69.90، غزالين الصراحة وثقالين وزويونين عجبوني. كيف ما قلت لكم والله الا طاحت ليا الغطايه ما وقع لها تقول شي حاجة. وكاين تاني في هذا الحجم هذا، ها هي اختها نيت في الحجم، حجم كبير شوية. وهاد المقيله ديال الحرشه 85 درهم البنات، ثقيلة يعني ماشي خفيفة، واخا كتبان لكم هكذا هي ثقيلة وزوينه بال spatule ديالها. وهنا هاد القريعات البنات زويونين عجبوني، هذا 4 غاديرين 99 درهم فاصلة 90، 99 درهم فاصلة 90. وهادو تاني حتى هما اللي 3 99 درهم فاصلة 90. بالنسبة لهادوك اللي الفوق البنات ديال الزاج اللي 4، المهم نكمل لكم من بعد. 100 هادو 160 درهم البنات، 4 حتى هما تاع القوام ولا ديال السباكيتي والمقارونيه. هادوك الفوقانيين ديال الزاج البنات 99.90، راه يعني الثمن غزال، راه دايرين 130 درهم باش يتباعوا وفيهم تخفيض. هاد الكويسات هادو البنات 12.90، كويسات ديال اتاي عاديين. وكاين هاد الشكل ب 19.50، كاين هاد الشكل هذا ب 24.90. هنا الكيسان البنات ديال الضياف كاينين غزالين، شوفوا البنات هادو 75 درهم فاصلة 90، غزالين فيهم اللوينات هادو ديال الريشة. هانتوما راني عالين عليا، ولكن كنهز التليفون من الفوق وكنصور لكم، انا ما كيبانش ليا غير تنصور من التليفون من الفوق، مع دايرينهم عاليين شوية. المهم هادو 75.90 فيهم اللوينات. كاين هادو 69 درهم فيهم كحل وابيض حتى هما، عرفتي الصراحة البنات عجبوني زوينين. هانتوما شوفوا هاد الشكل هذا غزال، فيهم هادو غير الكحل والابيض 69.90 درهم. هانتوما وغلاض وصحاح، يعني ماشي شي qualité العيانه ولا، صراحة زوينين زوينين زوينين. كنصحكم البنات اللي خاصين هالكويسات تمشي لاتقداو، راه الصراحة اثمنه في الماعن غزالين، surtout فهادشي ديال الكويسات وهادشي ديال الزاج. كاين هاد الشكل الاخر البنات تا هو ديال الريشة، وكاين هذا تا هو فيه يعني العودان. هانتوما واخا ما يعني ما بينش مزيان، ولكن راه زويون في الشكل ديالو. هادو البنات 55.90، لا هادو ديال الريشة ولا هادو ديال اللي فيهم العودان 55.90. هانتوما شفتوهم. هادو 59 البنات فاصلة 90، هادو simple كيف ما شفتوا. وهادو تاني البنات هاد الشكل الاخر تاع الريشة وغليظ من التحت 65.65 درهم يمكن، 65. هذا فيهم هذيك لتحت غليظ، الزجاجة غليظة وزوين، الديكور ديالهم زوين زوين زوين، جاو رقاق وفيهم هذوك الريشات ومن التحت الزجاجة غليظة، يعني واحد الديكور فيهم فن. 69 درهم. كاينين هادو البنات 10 درهم فاصلة 90، هادو عندي نيت انا كندير فيهم حتى التحلية، صغيورين شفتو زويونين وصغيورين، كنستعملهم حتى في التحلية. وكاين واحد الشكل اخر حتى هو ديال التحلية، حتى هو عندي هاد les verrines الاخرين دابا نوريهم لكم. ممكن هادو ديال القهوة، هاد les verrines هادو حتى هما اللي 10 دراهم فاصلة 90، حتى هما راه ديال التحلية. les verrines 6 تيجيو زوينين، حتى انا عندي نيت واخداهم، يعني تيجيو زوينين في التحلية. الاخرين اللي وريتكم ديال القهوة 18.90. المهم وهادو البنات 11.90، هادو ديال اللي فيهم ليد كبيبرين شوية. كاين تاني هاد الشكل هذا 12.90 حتى هما 6. كاين هاد الشكل هذا 29.90، ها هما يعني الكويسات بالطبيصلات ديالهم 30 درهم البنات. صراحة كاين الاختيار، كاين بزاف ديال الشكيلات. هذا البنات les moules ديال السيليكون دايرين فيهم حتى هما promotion، ها نتوما شوفوا فيهم الشكيلات. هادو بالنسبة للبنات لل glace، هادو كيجيو زوينين في les glaces. ها نتوما كيف ما شفتوا كاينين حتى الفرديين، كاينين شكيلات مختلفة ب 12 درهم البنات فاصلة 90. كاين هاد 99.90 البنات، هاد يعني كويسات بالطويصات ديال يعني الطبيصلات ديالهم ديال البديع 99 درهم. هاد القراعيه البنات 62.90 فيهم ايطرو ديال الزاج. كاين تاني هاد الكويسات هادو ديال العصير 65 درهم. كاين هادو 39 درهم فاصلة 90. كاين تاني هاد الموديل الاخر تا هو 39.90. المهم كاينين الشكيلات مختلفة، كاينين ديال هادو ديال 18 درهم. كاينين هاد الكويسات هادو اللي شفتو كبارين البنات، واخا تيبانو هنا صغار 16.90 كبارين، فيهم هادو اللي الفوق وهادو يعني اللي لتحت حتى هما فيهم الشكيلات. هادو البنات 18.90 ديال العصير. وهنايا البنات بلاطويات دايرين 12 درهم، غزالين البنات والله الا عجبوني، يعني صحاحين البلاستيك ديالهم صح، ماشي داكشي اللي تيكون رهيف ورقيق، انما صحاحين وزوينين. كاينين هاد الكبار 55 درهم، راه كبارين ما تسحكمتش البنات نجبدهم. المهم كنت كنصور بيد وحده وكنجبد، يعني ما تحكمتش. هادشي اللي كاين البنات. صراحة كاينين des promotions في المعنات، في الكيسان العصير، في القراعي ديال العصير، الطبيصلات، كاينين حتى الطباصل ديال البلاستيك. هاد الترموسات البنات ديال لاماكو 104.90، فيهم اطرو واحد بيض وواحد كحل. وهنا البنات هذه غسالة ونشافه ديال الخضر كيف ما شفتوا، فيها بزاف ديال الطبقات وديال الشبيكات لداخل مجموعين، يعني فيها بزاف صغار متوسطين على حساب الخضرة، دايرة 34 درهم. والبنات كاين تاني هاد الشبيكات هادو حتى هما ديال الخضرة زوينين ديال la marque لاماكوم، صحاحين وزوينين كيف ما شفتوا. هادو دايرين 7 ديال الدراهم البنات، 8 درهم فاصلة 90. المهم كاين بزاف ديال الاشكال ديال الشبيكات. كاين كذلك المنظمات ديال الثلاجة، بحال مثلا هادو البنات دايرين 12 درهم فاصلة 90، زوينين حتى هما، فيهم الكبار فيهم الصغار كله ثمنه. كاين تاني هادو عراض عليهم حتى هما 12 درهم فاصلة 90. هانتوما منظمات ديال الثلاجة، ديال الخضرة، ديال القريعات ال confiture، ديال الفروماج، ديال شحال من حاجة، صراحة زوينين تينفعوا في الثلاجة وكيعطيو ديكور زوين. 12 درهم فاصلة 90، وراه كبارين يعني ماشي صغار. هانتوما كاين بزاف المهم ديال الانواع ديال الشبيكات. كاين تاني هاد الشكل هذا حتى هما ديال الخضرة يمكن البنات على ما اظن، هادو دايرين 15 درهم. المهم كاينين الشبيكات بزاف، كاينين هاد الغريرفات حتى هما ديال البلاستيك بزاف حتى هما، المهم كله ثمنه. كاين هادو البنات ديال السكر سنيده، دايرة 7 درهم فاصلة 50. في هاد البلاصة كتحل يعني وكتديري منها سكر سنيده. ايوا صافي البنات، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى تكونوا استفدتوا منه ولو شوية. المهم حاولت انني نصور لكم فقط العروض اللي فيها نقص، يعني نقصه شوية في الثمن، يعني داكشي الاخر اللي الثمن ديالو هو راه ما صورتوش. انا كنحاول ما امكن، يعني هذا هو يعني الغرض ديالي من القناة، انني نوريكم فين كاينين العروض، يعني الحاجة اللي غادي تستافدوا منها وغادي تلقاوها يعني ناقصه في الثمن، كنحاول انني نصورها لكم. ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم. ما تنساوش تشجعوني كيف العادة ب les likes ديالكم الا عجبكم la vidéo وشي تعليق زوين. كنشكركم بزاف بزاف وكنقول لكم خليت لكم الراحة الى فيديو مقبل باذن الله.